السلام عليكم الإخوان، حياكم الله، كنتمنى تكونوا ألف خير وعافية. فيما يخص عقارات مراكش للبيع والشراء وكذلك الكراء، كاين واحد النقطة غادي نهضروا عليها اليوم اللي هي ضرورية قبل ما نبدا، وهو صبحنا كنشوفوا واحد الإقبال كبير على الكراء، بزاف الناس باغيين يكريو، يعني صبحنا كنشوفوا الطلب أكثر من العرض. وملي كيولي الطلب أكثر من العرض بطبيعة الحال تولي الفقدان وتولي الاحتكار أو بسبب الاحتكار. وأنا مع كامل الأسف أنا ما بقيش كيجيو عندي بزاف الناس على حساب العروض ديال الكراء إلا قليل. فمن هنا غادي نقولها للناس الله يجازيكم بخير، الناس اللي كيقولوا لي عافاك بغيت برطمة، عافاك بغيت دار، عافاك بغيت، راه أنا والله ما كرهت ليكم حاليا، والله ما كاين شي حاجة، أقسم بالله عز وجل أنا ما يمكنش نخبي على شي واحد، لكن شي حاجة مرحبا. ولكن الإخوان راه هاد الأيامات الكراء مفقود وكذلك الرهن، كاينين شي حوايج اللي قلال وفيهم الشروط. هذا علاش غادي نبداو ان شاء الله بواحد ال système اللي هو جديد، وحتى المتابعين الاوفياء وحتى اللي تيشوفوا هذا الفيديو باش نتعاونوا وباش كلشي يستافد. غنخلي لكم نمرة الواتساب وسمعوا مزيان عافاكم. الناس اللي عنده شي برطمة في مراكش، تنهضرش على خارج مراكش او النواحي، في مراكش بغى يبيعها ان شاء الله وبغى الشاري، غنديرو فما في الجهد ديالنا ان شاء الله، والسبب غادي نديرو لها الاعلان وغادي نديرو لها جميع المجهودات باش ان شاء الله الا كانت في الرزق على يدينا غادي تتباع. كذلك كنتي كتقلب على برطمة او على محل تجاري او على سكن اقتصادي، فمرحبا تواصل معايا في الواتساب. بالنسبه للناس اللي كيقول لك عندي اراضي، الا ما كانتش اخويا شي حاجه ملكيه ما تهضرش معايا. داكشي ديال التنازل، اراضي ديال التنازل، انا ماشي كان غير انا كنلقى صعوبه في البيع. دابا حاليا الناس ولات كتهرب من هاد الطرق ديال البيع. هذا علاش ما تضيعش وقتك وما انا كنقول الناس اللي عندهم الملك هذه الا كانت ارض. اما بخصوص السكن الاقتصادي او المنازل سواء ملك او تنازل، المهم تكون في مراكش مرحبا، سواء كنتي كتقلب او باغي تشري مرحبا. وكنخدم مع الناس اللي هما مهتمين، اللي بغى نخدم معاه مرحبا يتواصل معايا على الواتساب. عاد غادي نبارطاجي معكم الاخوان في هذا الفيديو بعض العروض اللي هي راهي كاينه في الفيسبوك. هادي راه في الفيسبوك، غادي نخلي لكم النمره وانتم اتصلوا. هادو هما عقارات بلا سمسار، هادو كاينين في الفيسبوك وفي بعض مواقع التواصل الاجتماعي اللي تيكونوا اصلا باقي الله تحطوا باقي جداد، والناس اللي ما شافوهمش، باش اللي شافوهم في الفيسبوك وجا شافوهم عندي هنا في القناه ما يقولش ليا راه. عاد شي حاجه اخرى كنبارطاجيها معكم اللي هي ديالي انايا، كاينه عندي بحال هاد المنزل، بحال هاد المحل التجاري اللي اخر فيديو واحد المحل حتى هو، هادو راه انا اللي مكلف بهم. اما هادو اللي غنبارطاجي معكم فراه كاينين من المواقع البيع والشراء وكاينين من الفيسبوك. على بركه الله كاع هاد العناوين اللي كتشوفوا كذلك الصور فراه حقيقيين في الوصف الدقيق اللي كيديروا صاحب الملك، ولا كان سمسار كنكتب عليه سمسار. بارطاجيو هذا الفيديو ودعموا هذا المحتوى ب like، واي واحد كما قلت لكم. تواصل معايا في الواتساب على ود كيقلب باغي يشري او باغي يبيع فمرحبا، غير هو ما يكونش سمسار. تواصل مع الناس اللي مهتمة بالبيع والشراء مباشرة باش ما نكونوش كنخلطوا الامور. والله يسهل على الجميع والله يجيب التيسير للجميع، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.